مشهد رأسي من ميدان التحرير. خبئ دفاترك القديمة كلها، مزق قصائدك القديمة كلها، واكتب لمصر اليوم شعرا مثلها. لا صمت بعد اليوم يفرض خوفه، فاكتب سلاما نيل مصر وأهلها. عيناك أجمل طفلتين تقرران بأن هذا الخوف ماض وانتهى، ويداك فدانان عشق طارح، ما زال وجهك في سماه مؤلها. كانت تداعبنا الشوارع بالبرودة والصقيع ولم نفسر وقتها، كنا ندفئ بعضنا في بعضنا ونراك تبتسمين ننسى بردها. وإذا غضبنا كشفت عن وجهها وحياؤنا يأبى يدنس وجهها. لا تتركيهم يخبروك بأنني متمرد خان الأمانة أوسها، لا تتركيهم يخبروك بأنني أصبحت شيئا تافها وموجها، لا تتبعي زمن الرويبضة الذي فقدت على يده الحقيقة شكلها، فأنا ابن بطنك وابن بطنك من أراد ومن أقال ومن أقر ومن نهى. أنا ابن بطنك وابن بطنك من أراد ومن أقال ومن أقر ومن نهى. صمتت فلول الخائفين بجبنهم، وجموع من عشقوك قالت قولها.